10 ملاكمين سيكونون طرفا في الألعاب المتوسطية 17. الملاكمة الجزائرية التي عودتنا على حصد الذهب المتوسطي واعية بالمهمة الملقاة على عاتقها، والملاكمة سيمثلها كل من بعزيز فليسي رحو حماشي والضاحي بن شادي عبادي بن شبلة بولوديناث وبيغارنية. أسماء اكتسبت خبرة لا بأس بها من خلال مشاركتها الدولية، فهل ستتألق بمرسينا التركية وتصعد المنصة؟ الملاكم فليسي محمد في وزن 49 كيلوغرام. في الوقت كما راك كما يقولوا ما تخفالكش انا نكملوا في المشوار تاعنا باش نأدوا الواجب تاعنا ان شاء الله. يوم الثلاثاء ننطلق الى تركيا لاداء الواجب ان شاء الله، نشرفوا الملاكمه الجزائريه ان شاء الله، نتحصل على الميداليات اكثر. وأنا نقوم بتحضيرات في المستوى كما عدنا من كوبا، قمنا بتحضير تربص تحضيري وصلنا قمنا بتحضير يعني اللي لازم باش نشوف المستوى تاعنا باش نلاكموا في الألعاب المتوسط، وصلنا عندنا يعني مستوى باش نحصلوا على نتائج إيجابية أحسن من دورة 2010 إن شاء الله. الألعاب المتوسط راكم دايرينها يعني كهدف أساسي، نقولوا ممكن ننتظروا نتيجة ان شاء الله يعني كل ملاكمين راهم مستعدين ويعرفوا الواجب اللي يسنا فيهم يعني هذا. احنا الحمد لله بريبارينا درنا بريباراسيون شابه مليحه بزاف، درنا ستاج في كيبا والتورنو دخلنا دوره ثم دوره دوليه، هيا درنا اللي درنا مليحه دوره. بن بعزيز رضا ملاكم في الفريق الوطني الجزائري. بون احنا رانا كما كنتوا تشوفوا رانا بريبارينا بيان، وغير كيما ولينا من كيبا درنا بون بريباراسيون ستاج معاهم وتورنوا. في التورنوا هذاك جبنا 3 ميداي دارجون والحمد لله بريباراسيون تمشي بيان، وان شاء الله نروحوا اللي جو اسمها افيك بون بريباراسيون نكونوا بيان. شو احنا با تراديسيون يعني كل العاب العربيه الملاكمه تجيب ميداليات. احنا نحاول هذه ليديسيون هذه باش يعني نكونوا واجدين. نقول لك نجيبوا ميداليات ممكن جدا، يعني باش نعطيك انا نقول لك احنا ماناش رايحين يعني بارتيسيبي الملاكمه معين كان فيها تحضير. نقدروا نقولوا بلي التحضيرات كانت في المستوى. الفريق الوطني جرى عده تربصات هنا داخل الوطن وخارج الوطن. اخر تربص كان في كوبا وين جرى تربص مع عده دول مستوى يعني رفيع، وختمها يعني بدوره دوليه وين حققنا نتيجه ايجابيه 3 ميداليات برونزيه. كانت نتيجه جد ايجابيه.